تعالى اقولك على السر اللي هيطلع الكبده معاكي طريه جدا ومش ناشفه خالص. هنعمل النهارده الكبده بصوص خطير مع شويه رز بشعريه مفلفل كده حكايه، او مع عيش طازه بتبقى خرافيه. الطريقه سهله جدا وبسيطه وبطعم مختلف عن الطرق التقليديه اللي بتعرفيها. حقيقي الوصفه سريعه ليومك المشغول. يلا بينا نبدع. بس اذا كنت اول مره تشوفيني اشتركي في القناه وفعلي الجرس عشان توصل لكل اشعاراتنا بفيديوهاتنا الجديده. معانا هنا كبده بلدي جبتها من الجزار وحطيتها في الفريزر ودلوقتي بتفك. اولا احنا مش بنغسل الكبده خالص نهائي، انا بجيبها من الجزار، لو حابه اخزنها، لو مش حابه اخزنها يبقى بستخدمها على طول من غير اي غسيل. هنا بقى ببدا احوش الطبقه الخارجيه اللي انتوا شايفينها، الكيس اللي هو جواه الكبده دي، علشان هو ده لما بيشد هو اللي بيخلي الكبده بتاعتي تنشف معايا، فانا لازم احوشه. وعلى فكره بيطلع بكل سهوله، ما تفكريش ان الموضوع صعب، لا سهل جدا ان انت تطلعيه بكل سهوله. شايفين بيطلع معايا بكل سهوله وسلاسه، بس لازم تحشيه علشان ما تبقاش ناشفه معاكي. تمام كده. هبدا بقى ان اجيب البلانشه بتاعتي وابدا ان انا اقطعها قطع صغيره او متوسطه، الحجم اللي انت تحبيه. انا هقطعها قطع صغيره علشان تستوي اسرع، زي ما احنا شايفين كده، مكعبات صغيره. تمام كده. هحطها بقى في الطبق، وانا كده يعتبر خلصت كل الكميه زي ما احنا شايفين، بحجم صغير او متوسط زي ما قلتلك، زي ما تحبي خالص. شايفين انا مقطعاها قطع صغيره مكعبات. تعالوا بقى نشوف هنحط عليها ايه. هنا عندي بصلايه متوسطه مبشوره، لازم تكون مبشوره في الوصفه دي، محتاجاها مبشوره مش متقطعه قطع. محتاجه فصين او 3 من التوم، انا هنا حطيت فصين واكتفيت بفصين مفرومين زي البصل بالظبط. هنزل بقى بمعلقه صغيره من السبع بهارات، وليه دي البهارات بس اللي انا هستخدمها، يعني مش هستخدم اي بهارات تاني غير السبع بهارات فقط. هبدا بقى ان انا اقلب الكلام ده تقليبه كويسه كده علشان تشرب كل التتبيله بتاعه البصل والثوم والبهارات، وهسيبه على جنب لمده نص ساعه. ودي تركه لازم تعمليها، ما ينفعش استغنى عن التركه دي، لازم اسيبها نص ساعه. تمام كده. طريقه الكبده دي بسيطه جدا، بتسعفك في الاوقات اللي مشغوله فيها جدا. طريقتها بسيطه وسريعه جدا، بتعمليها جنب شويه مكرونه او رز بشعريه زي ما تحبي. هنا بقى في حله على النار بنزل بمعلقه حلوه من السمنه البلدي كده، او الليه، لو عندك ليه هتبقى جميله برضو. هنزل بقى بالكبده بتاعتي المتبله وبقى لها نص ساعه. هنزل بيها بقى بعد ما على نار عاليه، بعد ما سبتها نص ساعه طبعا علشان تتشرب كل التتبيله. هبدا ان انا اقلبها كويس تقليبه حلوه واشوحها. هفضل بقى اشوح فيها لغايه ما احس ان الميه بتاعتها بدات تنشف، واحس ان البصله اتحمرت كويس ولونها هي اتغير تماما. مش عارفه اقول لكم بقى وهي بتتشوح كده الريحه عامله ايه في البيت. الريحه جامده جامده يا جماعه. هنا في اللحظه دي بقى بنزل بالملح بتاعي، بملحها، وبنزل بنص معلقه من الفلفل الاسود، وهكمل تقليب واشوح فيها لغايه ما الميه تنشف. كل الفتره كلها بتاعه التقليب ما بتاخدش 10 دقايق على فكره، على نار عاليه. تمام كده. هبدا بقى في اللحظه دي بعد ما شوحتها كويس هنزل بنص كوبايه من الميه السخنه، ولازم تكون سخنه، ميه مغليه. نص كوبايه بالظبط مش اكتر من كده. ليه؟ انا محتاجاها يكون ليها صوص كده وطريه، وتكون على نار هاديه. اول ما اغطيها هوطي النار خالص خالص، هتبقى على نار هاديه جدا زي الشمعه. مفيش 10 دقايق كمان، بعد 10 دقايق تقليب، 10 دقايق تسويه، وهطفي عليها فورا. هتكون جاهزه للغرف زي ما احنا شايفين كده. رهيبه بجد بدون مبالغه، خطيره، ريحتها جميله جدا، طريه جدا جدا في الاكل، جوسي، والصوص بتاعها حكايه. عايزه اقولك انت ممكن تسيبي الكبده وتاكلي الصوص بتاعها من كتر ما هو رائع. ريحته جميله جدا جدا. هتاكليها بقى بعيش طازه، هتاكليها برز بشعريه. انا عملت معاها شويه رز بشعريه مفلفله كده، وممكن تاكليها بمكرونه محمره او مكرونه بصلصه زي ما تحبي. بس عايزه اقولك رهيبه حتى لوحدها كده، رهيبه بجد، اكله رائعه. اشجعك جدا تجربيها وتكتبوا لنا رايكم في كومنتات، دي حاجه بتسعدني وبتشجعني اني اكمل. لو وصلتم لغايه هنا ما تنسوش بقى اللايك والشير لكل الناس اللي بتحب الاكلات السريعه والسهله. انتظروني في وصفات احلى واحلى من مطبخ فراوله. شكرا ليكم ولمتابعتكم.